السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اليوم إن شاء الله نشارك معكم هذا الفيديو ديال هاد الفول اللي غرسناه هذه مدة ديال بالبودرة، غرسناه مدة هذه ديال 3 ديال السيمانات. كما كتشاهدوا ها هو نبت، ها هو انت 3 ديال السيمانات تقريبا، 21 يوم. كنا حطينا الفيديو ديال هذا الفول هذا، من البذور ديال الفول الطبيعي. دابا غنقوموا بعملية النقش ديال النقش، غنقشوا على هذا الفول هذا باش، الحمد لله مع هاد الروية اللي روانا الله سبحانه وتعالى، اللهم زيد اللهم ارحمنا، والحمد لله على كل حال على هاد الشواء اللي عطانا الله سبحانه وتعالى. هانتوما اليوم غنقوم بنقش، غناخذ هاد العتله الصغيرة، وجمعه مباركة علينا وعليكم ان شاء الله. ناخذ هاد العتله، حنا كنقشو ونحاولوا. كاين بعض البذور ديال الفول اللي مازال ما نبتو، يلا نبتو في الارض، نحاولوا حتى لا لقينا شي بودره وهزيناها مع العتله، نحاولوا نرجعوها ونخليوها في ال position اللي كانت باش النبتة ديالنا تنبت. دابا غنقشو، غنشدو هاد البلوطه الصغيرة اللي هي عتله صغيرة، هانتوما غنقشوها بشوية، غندورو على الفول ديالنا كامل. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا في عالم رشيد للزراعة والدواجن. تابوناو عندي في la chaîne ديالي، تبركوا على الجرس، واللي بغى شي استفسار ولا شي حاجة مرحبا والف مرحبا. هاد العملية كنديروها كل عام، هاد الفول تقريبا كنزرعوه 2 مرات في العام. عندنا في الفصل ديال شهر 12، في الاواخر ديال شهر 12، وعاوتاني ان شاء الله ملي كيوجد لينا في شهر 3 كنعاودو نزرعو منو، حيت كيبقى مازال الحال ديك الساعة، كتكون باقا الشتا، حيت هو كيتزرع في فصل الشتاء او الخريف، يعني الصيف راه تيكون هي كيتجنى. انتوما كما كتشاهدوا، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. هذه عملية النقش للفول. هذا الفول هذا كنقشو عليه 2 د المرات، ملي كيكون صغير وملي تيكبر تيطوال، تيولي فيه تقريبا 1 المتر او 80 سنتيم، كنعاودو نقشو عليه. علاش؟ باش الفول ديالنا كيكون فيه حاله جيدة الحمد لله. مع هاد الروية ديال هاد الشتيوه، هانتوما الفول ديالنا هذا، هادي واحد البودره ديال الفول باقا تقريبا يلا عاد كتنبت، ربما كي ديماري حتى هو، كاين اللي كتنبت ديك الساعة، كاين اللي على حساب البذور. هانتوما نتمنى يعجبكم هاد لا فيديو هذا. هذا هو الوقيته ديال، ضروري تنقش على اللي دار شي. انا درناه واحد شوية باش ناكلوه مع مالين الدار كيبغيوه، حتى حنا الحمد لله عزيز علينا الفول. هاي كندير اللي عنده شي بقعة ارضية هاي يدير فيها، تيديرها جيبها واحد 5 دراهم ولا كما قلت لكم 5 دراهم. لا تشوف الفيديو السابق كما زرعته راه ساهل عندك، يمكن لك ديرو حتى في السطح، يكون عندك شي بانيو كبير وتزرعو حتى في بانيو ويعطيك. راه هو ماشي ضروري تزرعو في الارض، راه ضروري في اي بلاصة عندك فيها عندك التاسيح او شي سطح او هادي، هو كيبغي الشمس. وهانتوما كما كتشاهدوا دابا هذا راه ما خاصوش يتسقى نهائيا، حيت راه مسقي من عند الله سبحانه وتعالى. هذا راه سقيته انا مرة وحده نهار اللي زرعته سقيته صافي، من بعد هو راه ما كيبغيش الماء بزاف. هانتوما كما كتشاهدوا عملية النقش ديالو، نحاولوا ما نهرسوش، حيت راه تقدر، يديك تخالف مع العتله وتهرس الشتله ديالنا. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. هذه عملية نقش الفول. تهلاو ليا في راسكم ومع السلامة.